سلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شوت 360. لا تنسوا اللايك والاشتراك ومشاهدة ممتعة. ازنو والطالبي وبن صغير هادو عمرهم ما تستدعوا باش يكونوا مع هذا ال groupe. نحن ساكنة مراكش نريد ايضا ملعب عالمي بدون مضمار. كيفاش؟ بغاو terrain بلا ما يكون فيه ديك الحلبة ديال. دابا بعدا قديم الحارتي. راه ال terrain الكبير مورا Coupe d'Afrique غيتسد باش يت prépara لكاس العالم، يعني حتى هو غادي حتى هو غتكون فيه اشغال بحال ديال طنجه، تحيد المضمار وتزاد الطاقة الاستيعابيه وتغطى وما عرفت شنو غادي يكون فيه. الفريق الوطني المغربي فخر الدين، هضرنا على خط الدفاع، خط الوسط، خط الهجوم. انا غادي نمشي في الطرح ديال هذاك السيد اللي تحية ليه، لانه قال واحد الكلمة زوينة، قال لك وحنا ديما كنتكلموا على هذه القضية، يمكن عندنا l'individualité اكثر ما عندنا le système. انا راه هنا فين بغيت نمشي معاك، بحالاش هاد l'individualité؟ مثلا l'individualité هو انا كنقولوا دائما كتقدر تكون حاصل وكاين شي واحد كيقضي لك غرض من un dribble ديال ولا شي توغل ديال الزلزولي، شي حاجة كتجي exceptionnelle ديال دياز، شي حاجة تقدر تجي ديال اوناحي، un centre في هذا aérien كعبي ويمشي ليه كعبي ولا نصيري. وهذه اشياء اللي كيتكلموا عليها الجماهير المغربية، حنا ما غاديش نكونوا ضدهم ونقولوا لا. اليوم حنا دابا علاش كنبحثوا؟ ماشي حنا، انما الجماهير المغربية هو كيقلبوا الان على l'animation، وهذا التنشيط اللي كنتكلم عليه انايا هو اللي باغيين الناس، هو انه الكره تخرج من la défense milieu terrain ونشوفوا دوك les joueurs كي قال لك هوايا ديال l'attaque، كل واحد يكون فعال ولكن بشكل ايجابي، ماشي فعال بانه individuellement نبغي ن dribbler ثلاثة ولا جوج نبغي نمشي، لا، خصنا نكونوا الناس كتقلب على la base، شي حاجة le jeu ديالك علاش مبني، كيفاش نبني. نعاود نردك ثاني لواحد، رجعني ما كاين مشكل ونجاوبك انا، حيت غنكون كنبغي ندير شي شوية ديال des situations زدتي منهم انت كمدرب. في الوقت اللي عندك ياجور وعندك مصطفى العلاوي وعندك فابريس وحدين اخرين كاينين، واش هذا التنوع ديال les profils زوين؟ زوين، ولكن كيفاش كتحسن فيه؟ انت توظفوا، حنا ما عمرنا ما غادي نلعبوا ب 11 avant-centre، هذه هي اللغة، ولا 11 ailier، هذه هي اللغة ديال كره القدم. دائما كان عندك الدراري اللي كيكونوا لاعبين في la défense، عندك دراري في milieu terrain، وخاصك لابد واحد ولا جوج اللي كاين اللي الاخرين اللي كيبنيو والاخرين اللي كيهدموا، هذوك اللي كيكونوا des casseurs اللي كنسوي اللي كانوا مطالبين. وانت في الكره العالمية دابا كتشوفهم كاين des joueurs اللي ce sont des joueurs clés. كيف اللي كتقول لي واحد الكلمة كتقول لي الضارب معايا، bien sûr. هذاك ديال بحال دابا اليونايتد، كاسيميرو ديال اليونايتد، ايا مدرب ما يغمض عليه شحال هادي، هذا كان كيدير ليه الوظيفة هو امرابط، واحد الوقيته اختار هو كاسيميرو، منين مشى دابا امرابط انا كنضرب على كاسيميرو دابا il est titulaire، كنشوفوه شحال من كره كيقطع. اذا انت في الفرق الوطنية ولا هضرتي على مثال ديال الوداد، انت ملي كتكون كتدرب واحد الفريق ما يمكنش تلعب كيف كنقول لك منير. شكرا لك على المشاهدة، لا تنسى اللايك والاشتراك، أراك في الفيديو القادم.